والحاج والعاود ديال الخرج. فين هو؟ راه هو. هذه هي ما ذكرونا نتوا. نتوا ذكرونا نتوا. الله يعزكم اخوتي، راه عاطينو عاود مكاستري. هذه عند وقفات الايوب، ها هي غاتا تاكل فين ما توقف تاكل الايوب. ها انتم شوفوا على منظر اخوتي، والله الا شي منظر. الله ها واخا ايوب. حنا جينا كاع غادي لنا الصابون، غادي لنا الصابون هذا. السلام عليكم الخوت، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير، كلشي ناشط بحال اليوم في نهار جديد، vlog جديد يدوز معاكم top معاكم كاملين. جيت اليوم باش نعرفكم واحد البلاصة ديال l'équitation ديال الخيل، فيها بزاف ديال des activités تيديروهم هنايا. يشرح لكم السيد كلشي دقه دقه دقه. غتشوفوا الخيل كيفاش داير، كل خيل التعرف ديالو كيفاش، فين، كل واحد شحال la licence ديالو، كل واحد غادي تشوفوا الخيل السمية ديالو، كل واحد عنده السمية ديالو هنايا، كل واحد كيفاش داير الشخصية ديالو. غتعرفوا الخيل كيفاش داير، تعرفوا الخيل كيفاش داير في التعامل ديالو مع الانسان، كيفاش تتعامل مع الخيل. المهم شحال من حاجة غادي تشوفوها معايا، خليكم معايا الله يحفظكم تلاقاو عند السيد وتشوفوا كلشي غادي يعاود لكم. بالنسبة اللي بغى يجي لهنا، بالنسبة اللي ها واحد الزويون، ها هو صلصه، هما كل سميات راه كل واحد كنجي عنده السميات ديالو، بحال دابا هذا صلصه، الاخر راه السمية ديالو، كلهم هنا السميات ديالهم. ان شاء الله غندور عليهم كامل. واحد الحميره نوريه لكم مخشي ما بين الخيل كامل، ها هو جي وريه لهم، اجي بالزربه بالزربه. كيمشيو للمدرسة. اجمع راسك. ها واحد الحميره، واحد الزين، ها واحد الزين، رضا، ها واحد الزين، ها واحد الزوين، ها واحد الزوين، ها واحد الزوين. والله الا الصراحة الطول ديالك بحال هكا في واش ما كيشبهش الحمزة؟ لا والله ما كيشبهش لك هذا. وانا عرفت شي جديدة، شي جديدة، الزين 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 جو قد وجهك تبارك تيشبه لك. المهم الخوت ما نطولش عليكم بزاف بزاف الهضرة، خليكم تشوفوا كلشي دقه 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 دقه. غنمشيو دابا عند السيد البيرو ديالو وغادي تعرفوا كل حاجة. شو سمع دابا هنا هاد الجهة هادي، شو شنو داكشي ديال الدراري ديال باش كنا في التحضيري الدراري الصغير. هنا من هاد الجهة ذكور، ومن هاد الجهة اناث، هاد الجهة ذكور، هاد الجهة اناث. وزيد كاع صافي، زيد دابا باش نشوف. سير بلاتي نشوف. مع واحد ال poney، والله الا الشعر غنسخر. سير بعد معاه نتوما، مع واحد ال poney اخرى. هذاك ال poney هذا حمير، شو واحد الزين، شو الزين ديالو، شوف سبحان الله. شكون ما عرفتش سير بعد مني، ما كانش الدم. الله يهديك. يلا نمشيو عند السيد اصاحبي، نبقاو ها انتم الخوت. سير بعد مني، راه هي حكا العودة ديالنا، راه هي، ها هي، ها ولات ديالي دابا. ما بقى نجي لهنا غنبقى نمشي نركب فيها حيت حنين. والحاج والعاود ديال الخرج فين هو؟ راه هو. يلا خير، يلا نمشيو، يلا نمشيو. دابا غنمشيو نشوفوا اخي العود ديالنا بعدا، تا نجيو ندوركم كاملين تشوفوا هاد، تشوفوا اللقطات. هذا خويا مرحبا كريم، خويا كريم اللي بغى يجي لهنا يجي لعندو. مرحبا بكم. انا تا الاخر غنوصيكم عليه كلشي، غادي نشرحوا لكم مزيان ان شاء الله. تساليو بلا ديالكم. مرحبا top. ندوزو كاع شوفوا دابا الخيل ديالنا. راه ظريف، ما تخافوش منه، ما يبانش كيما قاصح وكذا، تقولوا اي حاجة يشرح عليكم. الله يتهلا فيكم. صافي. المهم دابا غادي نشوفوا الطريقة ديال السرج ويعاود لينا القصة ديال كيفاش المراحل ديال السرج. اول حاجة كنبداو هي الاولى، هي كن préparer le cheval ديالي، كنقيو بعدا اول حاجة قبل ما ن préparer السرج كندير ليه واحد nettoyage complet من رجليه حتى la queue ديالو. donc كنحتاجو ال matériel ديال ال pansage اللي هو اساسي، كنحتاجو هاد les ربعه les objets اللي كنحتاجوهم باش كنقيو le cheval. كاين هذا سميتو le bouchon و l'étrier en caoutchouc، la brosse douce et le cure-pied. كل حاجة وعندها le rôle ديالها باش كنقي، كل حاجة وعندها partie اللي كتنقى فيها. par exemple كنبداو ال nettoyage ب l'étrier en caoutchouc اللي كنخدمو بها في les parties charnues، يعني les parties اللي ما فيهمش العظومه، ماشي les parties osseuses، غير فين كاين les muscles. d'accord. كنحتاجو هاد l'étrier كما قلنا، l'étrier نحتاجوها في l'encolure، في le dos ديالو وفي la croupe، في ال partie اللي كنا فيهم les muscles كنخدمو بها avec un mouvement circulaire comme ça. D'accord. Et le bouchon كنحتاجو حتى هو في كاع le corps، من le sabot في كلشي الا الراس ديالو اللي ما كنقيسوش حيت شوية dur، c'est une brosse dure، هو bouchon est une brosse dure. Et la brosse douce كنحتاجوها في كاع le corps الا les yeux و les naseaux داكشي اللي ما كنقيسوهاش. D'accord. هذا. وفي الاخر كنديروا le cure-pied، وهذا normalement كنحتاجوه كنديروه في ال box، كنقي ليه رجليه من التحت، كنحيدو داك les crottes وداكشي. هذا الطريقة كنشد le cheval كنحاول ندفعو. هي صعيبة شوية باش شوية ماشي بزاف، غير مع الوقيته. المهم كيكون le nettoyage بحال هكا وبشويه، حتى البلاصة هذه تتكون sensible شوية. كنقي ديما غير بشويه، كنحيد هاد الوسخ شوية شوية باش نيت نعاود كيبقاو ديما رجليه نقيين. كنديرها normalement هادي كنديرها في ال box، غير خرجنا باش تشوفوا حتى نتوما باش تبقى بحال كنبروسيها، كتبقى رجلو حتى هو نقية. D'accord، ديروا حتى نتوما معنا شي تجربه. نبداو ب des trières اللي كنا en mouvement circulaire. هذيك كديكاجي بهذيك la sole اللي كتخرج، هذا كيخرج الغبرة، هذيك كديكاجي بهذيك الغبرة من موراها. من مورا. جمال الله يلزم خير شي حاجة. هذا راه خويا ايوب، ما عرفتكمش عليه. مرحبا، من بعد نتعرفوا. كنبغيو نبداو دابا في ال matériel ديال نحطو ديال à cheval. باش نركبو à cheval كنحتاجو ال tapis، كنديرو l'amortisseur و la selle وال filet اللي هو باش كنكونترولي le cheval ديالي. On a déjà fait وهذا سميتو filet، تيكون فيه mors و les rênes باش كيكون le contact ما بين ال cavalier و le cheval، كيكون le mors et les rênes. D'accord. Bon اول حاجة كنديرو اول حاجة نديرو هادي ديما à gauche من هنا من هنا من l'axe. كنديرو l'amortisseur. دابا l'amortisseur قلبو قلب في العكس، لا العكس، الجنب الجنب الجنب. كنزيدو le rôle ديال هاد l'amortisseur هو كيبروتيجي الظهر ديال le cheval، ما يتبليسا ما يحسب داك le choc ديال ال cavalier يتزدح عليه، كيبقى حتى هو مرتاح في ظهره. Après كنحطو la selle ديالنا. دابا هادي هي كلشي. هادي فين كيجلس le cavalier، كنحطوها هكا. Une fois كنحط ال selle، ما كنساوش واحد العملية حتى هي اللي ضرورية في la sécurité ديال le cheval، كنديكاروطي هكا باش كتبقى واحد الفجوة باش العود ما كيتبليساش، حيت عنده le garrot فيه واحد العظم sensible، كيكون sensible محسوسة بالخيل عاوتاني. كنديكاروطي باش هو ما يتبليساش، يبقى ديما هكا نركبوا عليه ويكون مرتاح. Voilà justement هادشي اللي كاين. دير غير في الاولى. صافي عاود كيكون مرتاح هكا، ما كاين عليه حتى شي حاجة، كتجي في امان الله، كتجي في امان الله. صحيح بديك هادشي اللي كاين. دابا الركبة، دابا كنوجدوا راسنا حنا عاوتاني، كنديروا l'équipement ديال ال cavalier اللي غيكون يركب، كيدير ال casque اللي هو ضروري. وكنشوف ديالنا ديالك ولا ديالك؟ هذه ديالي يعني. هذا كاين طارقي حتى هو كبير. ولا انت طارقي؟ انت طارقي مع الاستاذ. دابا نطلعوا نخرجوا ليه هاد الدس. السي الحاج خوت، ها هو العاود ديالنا. هذه هيام ديال من؟ هيام دابا باقي ما عرفناش. ايوب ديال ايوب، هذه ديال خويا ايوب. راه ايوب بارك عليك. هذه هيام، هذه ذكرونا نتوا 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 خوت. هذا هو الخيل ديالي دابا، طارقي سميتو، راه سميتو طارقي. باش نديرو عليه واحد الدورة. ها هو صور لهم الخيل. هذا هو الخيل ديالي اخوت. ها هو غنديرو دابا غير كما رجليك غيوصلوا لتحت عاوتاني. لا لا هذا هو الطويل واقيلا هنا ياك. هذا هو الطويل هنا راه قدي. يولي العود غادي على 4 رجلين، 6 رجلين. دابا قال لك، قال لي دابا لا ركبت هذا ولا تولي غادي 6 رجلين، خصني حتى انا. ها هو راه ظريف ظريف، واخا تيديرها attention. لا هذيك غير كتبان. خوت من الاساس ديال ال protection ديالنا غنديروا ال casque ديالنا باش نركبوا على الخيل. راه عطانا هذا السي كريم. مرحبا. تهلا فينا، عطانا ال casque ديالو. الله تهلا فينا، احسن معاملة هنايا قسما بالله. حتى الاخر كلشي غادي تلقاو لتحت كلشي. ها هي العودة غيركب هيام. سلمي على الكاميرا. هذه بلاك هذه. سميتها هيام. هيام. دابا غادي نركبوا على الخيل غنطلعوا. طلع باش نشوف لك la taille ديال هذاك. نشوفوا la taille. ندورو فيها صافي واخا. صافي راه نحيد راه. شوف لي دابا هادي واش مزيانه. اش هادي مزيانه؟ لا باش نقاد غتشد الموتور. شتي باش ملي كتبدا تدور تدور شتي بحال هكا كدور بكتفك. تجيك مرتاحة؟ صح؟ قد ولا بحال ولا خاص صافي باقي مزيان. الخوت دابا حنا على الاستعداد، انا راكبين على الخيل، ها هو ايوب من مورايا. حنا على الاستعداد دابا غنمشيو. دابا جيت واحد المناظر واعرين بزاف بزاف، نتوما كتشوفوا. تبارك الله على السي رضا. الله يحفظك ابا ايوب. خوت دابا حنا غاديين فوق الخيل، ها انتم كتشوفوا. صراحة واحد المناظر انا نوريكم partager معكم غير الخرجه بعدا ديال الخيل. ها انتم شوف، ها انتم ربطوا دابا حنا لتحت ليها واحد الفيرما هنا، كلشي هنا في ferme. ها لوكي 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 هاك. شتي واحد المنظر هنا راه حمزة بقى اللور. حمزة راه عطاني casque ديالو professionnel. والله الا الدري هذا صراحة ظريف بزاف بزاف، الله يسهل عليه. صراحة الدراري كاينين تعامل. ايوب هو ايوب تحياتي، راه هو واخا خدا ليا العود اللي كنت غادي نركب عليه، راه هو صاحبك. انا مريض. خوت والله الا احسن حاجة هي الركوب على الخيل، اقسم بالله العظيم ما غادي يعرفها الا اللي مجرب، الا اللي راكب على الخيل. شي حاجة والله الا شي حاجة. ايوا دابا الناس القدام هما اللي كانوا كيعرفوا بحق الخيل. كي جاك ال programme اخر؟ واه واحد القضية اللي بغيت نقول، راه الخيل خصك تعاملو، والله الا خصك تعاملو بحال خوك، بحال شي حاجة واحد من ولادك الداخل. والله الا الخيل هو كلشي. راك شفتوا ديك العبارة اللي وريتكم الداخل ديال الدخلة ديال هذا البلاط هذا. حنا داخلين دابا ب équipe باربعة، داخلين دابا راه سابقنا ايوب والدري معانا وحنايا، وعاد جاي واحد بيض ها هو. ان شاء الله عاوتاني الله مع التاغي. خوت هما سبقونا الدراري فور لحقوا عليهم، جا واحد عاود برزنا الدعوة هنايا، حنا نوصلوا الدراري. زيدي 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 وانت يا زيدي، اللهم تعالى خاصها شوية المازوط هادي. زيد زيد عندك كتلوح هنا في الحافة. دابا كتسمع الرضا. صافي صافي راه الحافة هادي. اللهم تعالى. انتم الخوت بعدا جينا لواحد المنظر، صور لهم بعدا المنظر، صور لهم المنظر تاع تابعني حاضرين. اي حاضرين المنظر، صور لهم المنظر. عندك الوراق، عندك الوراق ديال بوتسوانا حاضر. الخوت راه تنعرف نركب على الخيل. تنعرف. لا عساكم اخوتي راه عاطيني عاود مكاستري. ما كاين لا كاستري لا والو. شوهتينا كاع. العود راه باقي. وريهم راه دور لهم شوف الخوت على المناظر. جينا دابا تمنظرنا مع راسنا، غادي نمشيو دابا غاديين غنهبطوا لتحت ال barrage. سير اللهم تعالى. دابا الشرفاره ديال ال barrage. هابطين ال barrage الخوت، هبطوا لتحت راك شوية. الجماعة ما صوت، الجماعة صوتنا على هذا العام هذا ما درت والو والله، طريق ما هياش. ما عرفتش انت تمشي بغا تقضي les besoins، بغا تقضي les besoins. الله يهديك، اش كدير؟ اش كندير انا؟ كله مع الخيل، انا اخصائي ديالهم. سير. خوت دابا هابطين، هبطنا لل barrage الرزيد، عرفتي باش تسير واحد العود. هاتو هادي عند وقفات الايوب، ها هي ها تاكل فيما توقف تاكل الايوب. ها انتم شوفوا على منظر اخوت، والله الا شي منظر واعر بزاف. شوف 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 حمزة تا هو وتجي زيدي اللهم تعالى راه ما بغات كاع بغيت تزيد. انا اللي عندي ذكر فيهم جوج نتاويهم، ها نتوا في نتوا ذكر ال castré. الله يهديك راه ذكر هذا قال اين castré، الله يهديك راه ما يفهموش castré، قليل يفهمها. الرزيد زيد الرزيد يا ويلي، انا وقف بيا ما بان ليا castré هذا الرزيد. ها انتم الاخوان وايوب وانت فين غادي بالعودة؟ خوت دابا يلاه وصلنا هنا لواحد البلاصة ديال الكلاب، فيها بزاف ديال الانواع ديال الكلاب. يلاه حطينا الخيل ديالنا ليها، دابا نزلنا باقي ديال ال casque حيدوه بعدا. صراحة البلاصة شحال ديال الكليبات، كل واحد بالبريريكه ديالو، بحال شي élevage بان لي انا، ياك élevage اخي هذا élevage ديال الكليبات. كاين فيهم واقيلا اللي agressif. ها انتم ها الانواع ديال الكليبات، ياك élevage هذا élevage. شفت شوية حيتوني الدنيا باقا منونه. ها هو الدري اللي مكلف بهم، تهلا فيهم اخاي، التقليد عليك. تهلا هما كلشي. ها انتم هذا dalmatien، هذا لا ما كنعرف هذاك chiendent، هذاك husky ياك، وهذا هذا هنا شنو؟ هنا كاين caniche. caniche كاين caniche ثاني. هانتوما راه الخيل ديالنا خلينا ليها، راه منين جينا غير هو صراحة تعذبات شوية في الهبطه مع الجبل، خص الواحد يكون شوية مولف الخيل. انتم صراحة واحد المنظر والله الا بزاف بزاف المناظر. نسيت ال casque كاع هكا في راسي. شكرا بزاف خويا كريم على ال casque ديالك، والله الا هذا نديرو على الشمس نيت. هانتوما شو هذا، انا راه عزيز عليا حكا، عزيز عليا الكلاب. ايوب تبارك الله اخي ايوب ديالنا السي رضا الغزال. ها هو راه كاع ما عرفتكم عليه، هذا خويا ايوب ماشي في هذا في الخدمة، خويا ايوب في الخدمة وفي التعامل في كل شيء. ها هو اخي ايوب، حنا جينا كاع غادي لنا الصابون، غادي لنا الصابون هذا قلبا قلبا. خوت دابا غادي نديرو لحظة الوداع هاد الكليبات باش نمشيو نطلعو شوية الفوق، نطلعو لعندهم l'élevage. هذا نقولوا له بسلامه. انا ري الله ويلي، سلم عنا. انا ري حيد عليا راه الخير ليا. انت واكلين الجناب. هاد العود هذا راه دارنا الحالة، هذا الحالة دارنا في الطريق هذا. شو الجمال هذاك؟ ها؟ هذا ما عرفت مالو هذا دارنا حاله في الطريق. هاد العود هذا الخوت، هذا دارنا مالو حمزة اش دارنا؟ كيتعلق بغا ما شنو بغا العودات ولا بغيتي تيتيز ولا شنو؟ المشكلة كنت واحد ما دايه. ها عندك غير كنا. يعطيك الله تعالى اليوم. يلا خير نطلعوا بحالنا، زيد يلا خير. عندك يمشيو يركلونا ما يركلوش. هذا دارنا الخوت حاله، هذا حاله هذا على العودات، حيت كاينين جوج تما، كاينين جوج عودات، جوج نتاوي، واللي عندي انا ذكر. هذا دار لنا حاله، راه هو حمزة. مال هذا حمزة اش دار لنا؟ كل ساعة تيكابري. رزيد رزيد. خوتا حنا راجعين. سير طلعي طلعي، بيطير لينا حاله اليوم، ما يشوف شي عوده. الله تعالى ايك سيري. خلي الله لين. شوف انا وليت هاش سير. الرزيق صايق دحش. عندك الكلبة المصيبة. اليوم المدني تفنى. سير الله شدي. انا خويا ايوب داك افونسيوني، شنو هي افونسيوني؟ زيد صافي مع الكودرون، مع افونسيوني، مع افونسي، مع قال افونسيوني افونسي الله يقل حياك. مع الكودرون نجيبو شي ربحه، نجيو على الحرده. نزل وليدي نزل، ولفتي الركبة ولا انا مطيح سيبوره وغادي. طيحوا لي الجوبرو يسكت لي القلب. المدني فكاك الوحيد. اي مصري راك بشرم شيخ. راه زيدي انت شوية ما تحقريناش. من بعد ما من بعد المدني ما كان غيجي على نتمخضو كي الشكوى د اللبن. والفريس الثاني تحية سير حيد كاع رزيد سير. اللهم تعالى الخيالة دا حماد جا من الموسم. حررتوا البراج، حررنا الصحراء شوية. انا راه فايت راكني حمار كاع. انا كنهضر المرات. شكون كتقول لهم هاو هاو؟ ها عرفتي شكون هذوك ياك؟ ايوا دابا وصلنا لعند العودة المحجبه. الفليسات اجي ها هما الفليسات. الخيالة ديالنا، الخيالة الفروسية. حررتوا البراج، حررنا الصحراء. باركم سعود. صافي الراحة دابا. وسي الحاج باش حسيتي؟ خوت والله الا دازت واحد l'expérience اللي هي واحد التجربة اللي هي زوينة بزاف بزاف. ها الخيل ديالنا حيدوا له ال filet ديالو دابا، حيدوا له ال filet ديالو شوية، حيدوا دابا السرج ديال الخيل ديالنا. حيدوا هاد السرج. الله يحفظك، تهلا فينا ضروري. ياك الغدا الصافي دازت مزيانه، كلشي مزيان، كلشي مزيان والله. الا شنو غنديرو؟ غنمشيو دابا نديرو الدوش، دابا الدوش ديال le cheval. سميت ال cheval اللي غنديرو هيام. هيام، نمشيو نغسلو هيام. ديري هذا نشديه، شدي هذا انا نجي نوريك كيفاش. دابا هذا خصنا نركبوه العودة باش نغسلو ليها. الشكل ديال الرخام هذه هي هيام، ماشي هيام اللي كتعرفوا، راه هيام عوده، السمية ديال العودة. راه كاينين بزاف الاسماء، صحابو هيام اللي كنتي كتعرف حتى هي. لا هيام صحابو هما بصح صاحبي، سير بعد منا صحابو. هذيك العودة اللي ركبتي عليها عرفتينا marque؟ الصراحة ما عرفتش اخي. Persan anglais، Persan anglais خرج من ال palais réformé، كيشري شي واحد باش كيعاود يستعمل. ولكن عرفتي داك الخيل اللي ركبت عليه قسما بالله الا واحد اصلا هو حنين. واحد العودة حتى الاخر نوريكم واحد المفاجاة حتى الاخر، عاد تفكرتها دابا حتى جيت لهنا نوريكم كلشي، كل عاود غادي نوري لكم السمية ديالو عاود فهد. القصة ديال العود فهد، والقصه ديال واحد العودة يلاه ولدات. خليكم معنا تنوريكم كلشي بدقة دقه. دابا غندوزو للمرحلة ديال الدوش ديال الخيل. هاد العودة هيام هي اللي غادي نغسلو لها. ها هي ندوزو للمرحلة ديال الدوش. ها هما les brousses ديالها، ها هما ال matériel ديال الدوش ديالها كلهم هنا. حيت ملي كتزقلها رجليها كتبرد هي. دابا العاود ملي كيخرج كيجري مثلا بغيتي تبردو شي شوية تيكون دمو اصلا تيكون سخون، تيكون كتفرش ليها رجليها. و bien sûr toujours fais attention le cheval، رد البال ديما واخا يكون العود ديالك. oui دابا الدعم دابا ديال شوية من الفوق غير شوية ديما بحال هكا ديري يدك وغسلها. خص الخيل تتعامل معاه بحال بشوية صيد خمسة مسكينه ما تستريساش. Circulaire باش تحيد الوسخ اللي تيكون باش على الرطب اخي. ها جرب هادي، هادي احسن يعني حيت دابا كلها مشطه وعلى حسب شنو خاصك دير بها. انا هادي خاصها مشطه بحال هكا. محمد عطيني نوصل لهاد المنطقة ديال الكرش، شوف خاصك تعرف عليها واحد البلاصة ندير حساسة بزاف. انت مثلا فاش كدير الكرش كنزيرو على كرش ديما رد بالك باش تقدر يرجع يعضك، باش انت صغير على كرش automatiquement كيدير داك ال mouvement. ديما في بلاصة الكرش هادي تقدر تاخذ معاك. نبداو لها من هاد الجهة ديال العنقه. حتى الريحة ديالو واعرة. هذا عموما ديال الكلب ديالي غالي هذاك الشامبان ديالو حتى باش ندير الخيل هادو. هذا كنديرو على حسب الريحة ماشي، ولكن ريحته زوينة زوينة الريحة ديالو. Voilà باش تقتل هاد ديالها ما تجيش تدخلك هي تقول لك ما تخلعهاش، ديما بقى ترطب معاها من هنا. Voilà حتى في الجريه ديما العود كلشي هو الاول بحال هكا باش تشوف واش دار شي réaction ما دارش شي réaction، من بعد باقا مكالميه. Normalement كاع ما دارش réaction حيت انا عطاني ولفاني. واخا ولفاني انا تولفني حتى انا ان شاء الله. انا ديما كنرد معاه البال حيت الخيل كيبقى واحد الحيوان اللي شوية قاصح، راه غا ضربه وحده من جريها غا بالغلط. انا شحال من مرة مثلا انا راه فايت راكني حمار كاع. انا كنت المرات ملي كتدخل معاهم البوس المرات والله الا كان ركني بحال هكا جاي حاط له الماكلة اقسم بالله معاه تحنيت بحال هكا والله الا الصباع دابا باقي تيوزوز، باقي الصباع ديالي كاع عواج. انا شي مثلا الخيل عوج ليا صبعي، انا ما كبرتش معاه وما مشيتش لا طبيب لا والو. انا ما كبرتش مع الخيل، انا في اكادير كان بيني وبين داك الخيل ديال البحر، عرفتي البحر، حتى جيت لهنايا la famille جدت ال projet هذا وشي ديال الخيل عاش. انا من الصغر عزيز عليا، ولكن ما عمري زعما كنت في l'équitation شي حاجة حتى جيت لهنايا. انا دابا الهدف ديالي الاساسي الاولاني كان هو انني نتعشى معاهم. يلاه اجي دابا باش نجرب. بلاتي ندوزو هنايا. دير لها بحال هكا تمشي. ها انت دابا مشطه ومشط. مشط. كاين l'assurance بعدا. كاينه. كاع داك اللي درتي لها كتخسرو، ما كتخليها حتى كتنشف. دابا دير les mouvements circulaires باش نرجعو لها شوية الوسخ. ها هي غتطلع ال soin ديالها. ديما الرجلين هما اللي تبدا بهم، هما الاولين. واخا دير لها الشامبر، واخا déjà غسلتي لها في الاول déjà غسلتي لها بالماء في البديه ومن بعد ما يسالي الشامبان. في البديه ومن بعد ما يسالي الشامبان. كنديرو باش تيرش sinon غتولي تكره الدوش. ما كنبغيهاش انا تكره الدوش بحال كتوضيها. دابا القصير تقيس لها غير وجهها غير بالماء بشوية بحال غادي توضيها كيف قال كريم. القصير ما تفزعش. كاين اللي كيعجبو الماء، ياك كاين اللي بحال هكا. لا بحال دابا هذيك باينة تتخاف من الماء. دابا سالينا المرحلة ديال الدوش ديالها، كنيطوايو غير البلاصة ديالها، غنيطوايو غير البلاصة اللي دوشات فيها. تنحيدو بحال هكا كنديو الدوش. غنيطوايو ديال البلاصة. دابا نحيدو غير هاد الوسخ هذا اللي حيدناه من العود. صافي حيد عليا داكشي. حيد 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 حيد. صافي بارك عليك. تقدر ديرو غير هكا راه القطعة هادي كاملة. حنايا دابا حنايا غيرنا مزيان. باغ كونت هادي عارف انا اصلا ما كنديرش هكاك، باغ كونت كاين ولكن كاين كيدير راسو هكا راه داك البيض قاصح شوية. واش الناس خاص ترد البال، ترد البال. دابا حنايا عارفين بلي كلشي مسدود عليه كلشي. مثلا راه كاين ال risque انه مثلا نخلي شي عاوده حدا ال cheval تكرر شي حاجة، حيت يقدر لنا مشكل ولا شي حاجة نزيد excité ولا شي حاجة. خصوصا كاع كانوا الناس ال clients les enfants غادي يتخلعوا، هما ماشي غيديروا شي حاجة. par contre كتعرف ال cheval مرات كيدير شي اصوات شي حاجة غيستريسي الناس. بالنسبة مثلا شي واحد اول مرة يجي عند ال cheval ديما كتحاول تبين ليه داك دابا خاي كريم تولف ليه داكشي كلشي بالكار. كنمشيو دابا، غنمشيو باغيين نسمعوا، كلهم بغاو يسمعوا القصة ديال داك العود. واخا غير histoire، خير انت ما عارفش بزاف oui مرحبا، ولكن غير l'histoire بزاف. oui نعاود لكم على فهد واحد ال cheval اللي كان معنا. راه القصة الخوت ديال واحد العود اللي كلشي غادي يبقى فيه. داك العود عنده واحد القصة طويلة طويلة بزاف بزاف. داك العود غنمشيو دابا نشوفوه. مسكين مهرس من الرجل اللورانيه ديالو. السبب راه هو اللي نهيت، حيت بعض المرات توصل ياك العود توصل شي مرحلة ديال تهيج. دابا هو اصلا مسكين القصة ديالو هو انه ديك الحادثة طرات ليه بوحدو مع راسو. كان مسكين جالس في ال jardin ديال تما في l'entrée، كان كيلعب بوحديتو، فجأة مع داك اللعب ديالو ولا شي حاجة زلق وضرب جري. المشكلة la faute ضربات جري انه ما ضربش شي ضربه اللي ممكن تعالج، يعني ضرب الجري كاملة. وحنا فاش جينا لقينا déjà وضربه نيت بوحديتو. لقينا الجري ديالو مسكينه كانت يعني الحل ديالها يعني normalement صافي هذا الخير ملي كطرا ليه شي accident بحال هكا grave، في ضروري خاصك دير ليه موت الرحيم حيت sinon غيتعذب. donc حنا pour le moment باقي كنديروا ليه ال soins وكلشي، حيت باقي نحسوا به انه راه à l'aise. الا لقيت انا شي واحد صافي كيتالم ولا شي حاجة، c'est mieux انك دير ليه موت الرحيم ولا نوريو الناس يشوفوه. وهذه غنخليوها هنا تنشف، هذه تنشف غنخليوها هنا، حيت الا دخلناها لداخل غتبقى تتمرمد، غتمرمد بحال ما درنا والو، ضيعنا كلشي. فيصله شوية. ثلاثة ال feedback ديال الفيديو ديالك، كاين جوج انواع ديال الناس. كاين الناس اللي ما غيعجبهمش الحال يقول لك قتلو direct، فهمتي؟ يعني دابا انا اللي هضرتي في هذا الموضوع غتجبد واحد discussion شوية قاصحة. علاش؟ حيت هذه بصح دابا انا واحد الشخص عاودان ما بغيتش نقتلو دابا، كنبغي صافي. كاين اللي غايقول لك لا راك معدي عليه، علاش تخليه هو ما يريح؟ حيت كلشي كيعرف. الاكثرية بالعكس ما يبغيوش، كلشي كيعرف بلي هذا العود هذا راه حيت داز قصة اكثر من هذا العود، راه اكثر من هذا، راه صعيب الواحد controversé الا مشيتي هضرتي فيه هو على داك التضاد ديال انه غايقول لك بنادم راه خاصو علاش ما قتلتيش ما درتيش. حيت مثلا شحال واحد تيقولها لي هنايا، انا نيت براسي تيقول لي مثلا علاش ما قتلتيش. par contre حنايا باقي كنحاولوا معاه، و pour le moment باقي تياكل عايش الحياة ديالو زوينة. والله الا صعيب باش تفرط في حال هاد العود هذا. هذا راه في عمره 20 عام فهد، 20 عام، 20 سنة قبل، يعني هو اللي كان هنا قديم هو في هذا ال club هذا، بزاف ديال les cours، وكان من الاحسن تعلم معاه، من الاحسن les enfants. هو اللي احسن واحد صغار هنايا في les cours ديال les enfants هو فهد مسكين. كما قلت لكم هو هي الضريبة عنده راه هي تما، راه هي في الرجل اللوراني عنده، راه هي لتحت، راه مسكين تيعرج بها. لا رجلي كاملة مسكينه من هنايا، من الفوق. دابا هو هنا اللي تهرس، يعني الجري في الاول حنا فاش جينا بقينا هكا، لا يعني ماشي ضرب رجليه في تحت اللي غادي تقول غي survive، ضرب واحد ال muscle اللي فاش قال لك opération ما يمكنش تعاونو، صافي الجري مشات. par contre واخا malgré tout هو باقي عايش، باقي بخير، باقي تياكل. donc حنا كنحاولوا معاه نشوفوا واش peut-être مع راسو يقدر ي surviver. في الاول درنا ليه الجبيرة، mais الجبيرة كتحس بانها كتعنكشو، كتقل عليه، كتعنكشو الجبيرة. حيدنا ليه كنا في الاول دايرين ليه support باش يقدر يوقف. هو راه ظريف، وهذا راه بحال دابا هذا اقسم بحال انسان دابا راه كثر، راه تيفهم بزاف مسكين راه دواب. واش دابا قولوا لي واش دابا هذا غتفرط فيه بحال هذا الخيل هذا تبارك الله، ومن احسن الخيول كان هذا تقريبا عنده شي 20 عام قال لك. oui هذا هو الكبير كاع، 20 عام هو الكبير كاع في كل شيء هنايا في الخيل. ها انتم ها رجيله مسكين كانت عنده، راه عاد قادوها له مسكين، ولكن باقي تيحاولوا معاه باش يولي زعما يولي مزيان ان شاء الله. نتمناو من الله ونتمناو ديو معاه ان شاء الله. حنا كنديروا معاه ال maximum، نتمناو ان شاء الله يولي بخير يا ربي، يا ربي يولي بخير. كان راه يرجع بخير ويبدا يجري. اليوم باقي كيسولوا عليه، ما عرفتش شحال باش شحال الخيل تتعيش الخيل على حسب دابا. voilà مثلا الخيل كاين اللي كيوصل حتى 25 عام الا كان في santé مزيانه، الا كنتي مهلي فيه مزيان، يعني الخيل تيوصل ل 25 سنة، يقدر يفوت 25 عام كاع. ولكن على حسب كيفاش انت معيشو، واش كنتي كتهلا فيه، ال sport ديالو، الماكلة ديالو. خاصها دابا تسمعوا الكلاب يعني تيعيشوا تقريبا ديك 15 oui voilà، ولكن خاصها ثاني على حسب les cas. Par contre je pense حتى les races كيأثروا على هاد القضية، je suis pas sûr، ولكن je pense حتى les races مثلا les poneys وقيلا كيعيشوا اكثر من الخيل. les poneys تيعيشوا اكثر من، ولكن وهاد la marque ديال هاد la race ديال هاد العود ال poney تيكونوا من دوك النوع القصار، اللي ما عرفش poney تيكونوا انواع ديال الخيول القصارين. يعني هذا كان من احسن les poneys اللي كانوا هنايا في هذا ال club هذا، وعزيز على كل شيء. داكشي علاش ما بغاوش يفرطوا فيه. انا براسي هضرت مع سي قلت ليه هذا بعدا يكون عندي، انا ما نقدرش نفرط في بحال هذا الخيل هذا والله. نتمناو يا ربي تشافيه، يا ربي يا ربي تشافيه، ويا ربي تشوف من حاله. هذا ما نتمناو. نمشيو دابا نسمعوا واحد القصة ديال واحد العودة عاود لي عليها مع دخلنا هنا. القصة ديالها غادي تعرفوا اللي غريبة القصة ديالها. من بعد شحال ما ولداتش؟ 25 عام، هذه كبر من فهد، كبر من هذا العود هذا، كبر منه في العمر وولدات. حتى هي poney، وحتى هي poney، حتى هي la marque اول مرة غتولد وغتحمل. سبحان الله، سبحان الله العظيم، كبيرة نيت. وسبحان الله جات 25 سنة، 25 سنة والحمد لله رزقها ربي بوليد. راه بنيته ولا وليد؟ وليد. غير الصباح هذا، وكنا خايفين عليها بزاف انها هي في الولادة ديالها بالنسبة l'âge ديالها صعوبة انه زعما تقدر تكون عيانه، mais par contre الحمد لله ولات مزيان وهي عندها énergie مزيانه، ولدها à l'aise. حنا غنمشيو نشوفوها دابا، حنا مخبينا مغطينا شي شوية حيت يلاه ولدات كتحيد عليها شوية stress، تكون واحد الصعوبة باش الناس يشوفوها بزاف. وما خص حتى العين، راه علينا حق، العين علينا حق. والعين كنقولوا ما شاء الله على هاد الخيول هادو، ما شاء الله على الدراري كاملين، وما شاء الله علينا كلنا. يلا نمشيو نشوفوا دابا الخيل. والله يحفظها والله يشافي سميتو فهد، الله يشافي فهد. ظريف ظريف والله الا ظريف. كنت واحد ال cane corso عرفتي تبارك الله تبارك الله تا هو ديال خونا كريم. واحد ال cane corso تبارك الله راه داير له الشبكة، هذا راه تينقز. هادشي اللي كتلعب بالنسبة لي انا غتمشي. شكون دوك كتقول لهم هاو هاو؟ ها عرفتي شكون هذوك ياك؟ اش كتنبح؟ حنا بغينا نجيو عندك زعما. لا ما عندوش مع الناس، ما عندوش مع البراني، ما عندوش مع الناس البرانيين. تبارك الله. اجي نشوف نوريكم وندلوكم. خلينا. اجي ها هما الفليسات، ها هما الفليسات، ها هما الفليسات، ها هما الغزيولين، ها هما هادو وليدات ديك الكليبه اللي كانت معنا قبيلة، هذيك ال berger، هادو وليداتها كاملين. ها حمزة، ها. ها مشاو لعندو دابا، مابقاوش يعرفوني، مابقاوش يعرفوني مولفين. هادو وليدات ديك الكليبه اللي كانت قبيلة غادا معانا في berger. شوف هذا شحال ديك ال berger. شو هذا، شو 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 الفليلس، شو الفليلس فنيكش. اش اجي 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 عندي، اجي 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 الزين، اجي هذا هو الزين فيهم. هذاك اش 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 يلا اجي اجي كل بلاصة، يلا دخل كل واحد بلاصتو. طركم. ها انتم المحجبه ديال فين غادي؟ رجع شوية للور، فين غادي عند السيدة؟ خصنا ما نشوفوهاش بزاف، نضربوها بالعين. ها هي هادي سميتها فلاغ، فلاغ، راه فلاغ نيت. ها هي شنو اليد ديالها ما تحيش. انا اش اش هاك هادي تبارك الله. شوف ها انتم ديالها كيدار. هادي 25 سنة تبارك الله، وراه ولدات وليد صغير، وراه هو كبر منك. ها كبر مني. ها شوف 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 ها انتم شوف تبارك الله، شوف حتى الجمال ديالها تبارك الله، فيه واحد اللوين زويون. دابا ما خاصش فلور فلور. انا نجرب نشوف واش غادي تعنكش الا دخلت عندها، واش غادي تبقى خلاتها هي تبغيك. خصها تولف شوية مع عاود. ها انتم يلاه تيولف معها شوية شوية، حيت اي عوده اي خيل ملي تيولد صعوبة باش يجي عنده اي حيوان، ماشي غير خيل، اي حيوان. شوف تبارك الله، وهذا راه كبير، راه كبر من هذاك اللي ورينا مسكين عنده ديك الحالة. لا ورينا الوليدة كريم. قلت لك لا فين هو ال bébé ديالك؟ ها فين هو ال bébé؟ فين هو ال bébé ديالك؟ فين هو؟ ها هو تيرضع تيرضع، هو تيرضع. شوف تبارك الله، سبحان الله العظيم. واحد دايم خفيف، سبحان الله العظيم، سبحان الله. الله يحفظه. يلا خير، ما نبقاوش معاه بزاف باش ما نستريوصيوهاش، خليوها ترتاح. خوت هادشي بقوة اقسم بالله ما كيعجبوني هادشي ديال les animaux، مابقاش عندي كاع الراس ديال التصوير كاع. ها هي غزاله، كان عندنا الطابق غزاله، ها هي كتخاف شوية. ها هي الغزالة، هادي راه بنتها، هاد البقيره الصغيرة راه بنتها، ما بيناش. شوف سبحان الله العظيم. هذا اول خيل غادي نعرفوا به، هذا ميمونة، الخيل ميمونة. ميمونة وبنتها ديالها الفيدا، والبنيته ديالها حتى هي الفيدا. ولكن هذه ماشي اول ولاده عندها واقيلا. لا هي اول ولاده. ياك تبارك الله، اول ولاده. حنا تصادفنا دابا مع اول ولادات. تبارك الله، زويونه حتى هي ميمونة. ميمونة سلطانه، عطيوها الحليب محلي. لا هذه حنينه، حنينه هذه مع كل شيء. لا انا سمعت سميتها. بخير لاباس عليك، واش مزيان؟ بخير حنينه. عندك ال cane corso. اودي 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 يا الرجل، والله الا واحد الحب للخيل. واطلق واحد ودخل سوق راسك. نتوادي لا ذكر ذكر ولا نتوا انتوي هما اللي حنينين سبحان الله العظيم. هما عنفيا. سمع الصوت ديالو هذا، ما عرفتيش شي غوتو حيت سمعوني شافوني تنعنق داكشي علاش. هذه خاندرون نتايا. الزين كامل تخاف منه. تعضك وقول الزين كامل. جامعه ياك؟ ها جامعه حتى ما لا حولي. لا ها السن هادشي اللي كيقولوا ديال الجمعة. لا غادي نرجع ودني هذا ما حملتكش دير هكا. ما حملك حتى شي خيل انت، سير تنعس. حتى شي واحد ما حملك. شوف الحنان تعامل مع الخيل بحال هكا. شوف المهم الخوت، دابا جينا عند كريم اللي مكلف هنايا في هاد البلاصة هادي. غيشرح لنا بالنسبة لاي واحد بغى يجي لهنا، يشرح لنا كلشي خطوة بخطوة. بالنسبة لاي واحد بغى يجي لهنا، شنو المتطلبات؟ اول حاجة بعدا نبدا باللي نقول لكم مرحبا بكم هنايا عندنا، وكنتمنى باللي زعما. تمكنت انني نوريكم شي شوية انا l'espace كيفاش داير، نعطيكم زعما le plus important ديال les informations، تكون دوزتوا معنا وقيته زوينة. Donc du coup بالنسبة لينا حنايا هنا في club سلام سهول، بالنسبة l'équitation كان عندنا جوج حوايج. عندنا les balades اللي اي واحد يقدر يجي يركب الخيل، bien sûr ديما تيكون مع واحد ال moniteur اللي غيمشي معاه في الطريق. Donc بالنسبة les balades كنديروا ال balade ديال ربع ساعة ب 40 درهم، demi-heure 80 درهم، و 1 heure 150 درهم، هي فاش كنهبطوا كنقربوا le lac. Donc هذا الشيء بالنسبة لاي واحد passager كيف ما كان، ماشي ضروري يدير معنا l'inscription باش يدير. ولكن اللي جا من طرف يتهلا فيه. Bien sûr الناس اللي غيجيو من اللي جا من طرف المدني راه غيتهلا فيه، عندهم offre. Donc اللي جا عندنا شي واحد من عندك يقول علينا صافي، يقول ليه المدني راه على حسابي غيتهلا فيكم. انا صراحة دوزت واحد التجربة اللي مده انا كنت ما عمري زعما دوزت بحال هكا الخيل، ركبت زعما جيت في شي مدرسه ولا داكشي ديال العائلة، تنمشي للخيل ديال العائلة تنركب عليه، يعني داكشي ديال الصغر. ولكن بعد مده درت هاد التجربة هادي، صراحة تجربه واعرة، خصوصا في هاد المنطقة هادي، خصوصا ملي هبطنا لل barrage غتكونوا شفتوا كلشي دقه دقه. وتا السي كريم راه تهلا فينا بزاف، ماشي تنقولها بحال هكا زعما في اليوتيوب ولا هذا، à part اليوتيوب والله الا اصلا ملي جيت لعندو ما قلتليش كاع انا اليوتيوب ولا هذا، حتى من بعد ملي جلست معاه راه قلت ليه راه غنصور واحد الفيديو، عاد قال لي مرحبا، قال لي واخا تكون داير هادشي ديال اليوتيوب ولا ما دايروش مرحبا على الراس والعين. بالنسبة les prix راه les prix يعني مناسبة بزاف بزاف. بالنسبة لشي واحد بغى يفوج راه تفويجه مرة في الشهر راه شي حاجة بحال ما عرفت شنو درتي. كنبغي تنتمنى بعدا يعجبكم الفيديو بزاف بزاف. عرفنا على بزاف ديال الحوايج وشفتوا قصص ديال الخيول، كل واحد القصة ديالها، كل خيل القصة ديالو. صراحة عندهم des histoires صعيبة، كاين اللي عنده histoire اللي هي قاصحة، كاين اللي عنده histoire اللي هي زوينة دوزات. واخا هو على ما عاود ليا كانوا دوزوا واحد المرحلة صعيبة هنا الخيل، حتى جاو هما عاد اعتناو بهم مزيان مزيان. من غير les balades كاين بلايص اللي بغا يريزيرفي هنا باش ياكل، كاين الطويجنات، كاين داكشي معتبر. وبالنسبة les cours Oui bien sûr، بالنسبة l'équitation قبيلة دوينا لكم على les balades، اي واحد يقدر يجي يديرهم. كاين عندنا حاجة اخرى هي l'équitation، هي كنعلموا حنايا les cours، يعني كيكون معك واحد ال coach اللي قاري وشاد الدبلوم ديالو كيدير معكم les coachs les cours ديالكم. وبالنسبة l'inscription ديالنا حنايا في l'équitation كنديروا زعما واحد prix raisonnable، واصلا حنا ال vision ديالنا هي اننا بغينا كاع ولاد الشعب يولوا يديروا هذا ال sport هذا، ما تكونش شي حاجة اللي privilège اللي غير الناس اللي عندهم فلوس شي حاجة اللي غيديروا l'équitation. Donc بالنسبة لل cours ديالنا حنا كنديروا 1000 درهم العام فيها frais d'assurance و l'inscription، après كتخلص une carte 500 درهم الشهر، كتكون فيها 4 séances، كتكون عندك une seule séance par semaine، ساعة ديال ال cours مع ال coach. Bien sûr كيبدا معاك selon ال niveau ديالك، يعني كل واحد كيبدا مع بال niveau ديالو. عندنا les poneys pour les enfants، عندنا les grands chevaux بالنسبة للناس الكبار، يعني كاع les catégories ديال الناس وكاع les niveaux كنبداو معاهم. عندنا chef technique هنايا كيتكلف بكلشي. De plus الا كنتي بغيتي مثلا plusieurs séances ديك الساعات نشوفوا معاك حنايا على حساب. Pour le moment كنديروا ال offre ديال 500 درهم الشهر في 4 séances، وعندنا offre ديال 8 séances par mois كنديروا 800 درهم. وبالنسبة اللي بغى يجي، اسمح لي Oui مرحبا، بالنسبة اللي بغى يجي غندير له localisation لتحت، غيلقى ال description لتحت. بالنسبة اللي بغى يجي هنا page انستغرام نخليها لتحت، ال numéro ديال التليفون ديال la page هو اللي مكلف بها نيت كريم. اي حاجة كاينه la page انستغرام غتلقاوها هنا، انا غادي نجاوب، غتلقاو page انستغرام كاينه هنا، Oui هي النمرة ديال انستغرام localisation. تهلاو في راسكم اخوت، هذه راه نسيت ما قلتهاش، تهلاو. المهم الخوت هذا هو الدخلة ديال هذا ال club هذا، ها هي تنوريكم. هادشي باقي ما حلوهش ان شاء الله هذا الصيف هذا غادي يحلوه. ها انتم ها هي الدخلة من تما كاين ال chantier، نوريكم الدخلة من تما حيت انا دخلت من هنا جيت. المهم نوريكم بالنسبة لل club اللي بغى يجي، حيت راه كاين واحد اخر حداه وكاين واحد القدام على ما سمعت عندهم piscine. ها هو ال piscine، ها هو نادي السهول للفروسيه. ها هو صراحة احسن تعامل، والله الا احسن تعامل، ماشي تنقولها زعما. ها هو ها انتم ها هو ال club، راه دخلنا مال لديك الجهة. ها انتم بالنسبة للطريق، ها هي الطريق، ها انتم هي الدخلة.